سلام طعنا هبلنا فتوات تخاتلتي قز تيفي نلوم نزبلنا يوم على تاو زيناتات حزنا لكم غريبنا لنا نمكتتا لكم بمعدام من چانلنا حدش تزخونكم سبسكرايب مدباتنا دما لايكن شيرن بمقبار بيتا سبك تخون نعدمنا نابك عند زيناتات زعلت كنسقر أب وردا حوزين برد نفاس حاويسو الزنب زناب خبيد قدعات أبصحو من قد أير إثيوبيا ناب تجري زكايدو برراتات نخقارت كمز تجدده من جتات حبيرم من قصة إثيوبيا مس كلهم أفعل على حساب زلوا مرحت كل الكونة بوليتيكينياتات وقنطات بسلامة ومن قدك فتحن زلاق سلام كمتن دايركتور ودبت عن عالم دكتور تيدروس أدحانم توعهم ሚኒስትሪ ዜና ኤርትራ አቶ የማነ ገብረ መስቀል አብ ባይቶ ሰብአው መሰላት ሕብራት ሀገራት አብ ዝካየድ ማሕበራዊ መድረኽ 2026 ላዕለዋይ ኤርትራዊ ዲፕሎማት ምሻሙ ስዒቡ ቁጣዕ ከም ዝፈጠረ ገሊጹ ዘብሉን ካልኦትን እዮም ሕዝና ብዝርዝሮም أب وردا حوزين برد النفاس حويسو زنب زناب خبيد قدعات أبصحو أب وردا حوزين بحثن حاسا خلتشحن 10 شمونتن أمتمرت برد النفاس حويسو زنب حيال زناب أب زراتي منبري أبايتن تكالات منقستن كبيد قدعات كم زبصحة من محدار تا وردا أفليتو أب تا وردا كساب حزي أخل زرقح زلو زناب كم زيلا بمزخخار حالفو برد النفاس حويسو زنب زلو زناب قنا خبيد قدعات يسعب مهلاو مكتل أم حدارن في زفر قطبان ورد حوزين آيت برهان حيلاي حبيرم بحتين حسخ لتشحن 10 شمونتن أمتمرت أبت أبيع شلوان كتما عد حتان برد النفاس حويسو بالزنب حيال زناب أبلعلي خلت 110 طن هكتار مريت زرعتن خلت منبر جزان دما قدعات كم زبصحة آيت برهان حيلاي أفليتهم بتمساسال علات أبت أبيع هاريكوا قشت مسحات 7 هكتار مريت زرعت قدعات تبصحو أبربعة منبر جزا قرقرو مقنطات المفراسن 3 ممهر كفليك قداماي بركي بيت تمرتي مسحات دما ملؤ بملؤ كاب طقم وصاي كم زخونه ايت برهانه ابريهم ابتا وردا ببرد خبيد قدعات بصحو زلو زرعتي بقصالي كتتل كم زغبر زغلصو ايت برهانه حرستوت كنتات زرعتهم ببمعلتو كفتشو سرحت ملاين مصفافن مايك كايدون قدعات بصحوم زرعت دما قلطيفهم بزباصحو زرعت نكشفنون معيدهم حبرتسب اب بعلو دقون انسسون زخف احدغا قدمي مبصحو كنتات زناب انات خطاتله قبو تنقاقنا قبرن من قسقاس كقبر كم زلوو ايت برهان هايلاي ازخاخيروم كبل قدايات كوميونيكيشن ورد حوزين حبيرو أب تجري وتعدراون جيوبوليتيكاون وتريدا جمل علو سعبو سيفيل أفيشن إثيوبيا حبن اتهاجر زخونة من قد أير إثيوبيا أب أزيفتان خونتات اتتاكم زركبو مستقداي قربات زلو من جتات حبيرم اتي حبريتا كم زقلزو كابك أربع معلتات نابزي تارقا سودانن إيرتران زلوون وتعدراو مخاين كبت تأزوارن زتفلالي عطوات حيلتاتن مسح واحد بمحوار كساب مقالة علامات أن توافيرن مهلاون حبيرو الله اتي تتبيت زيتا قبرلو من قسقاس قداماويان حيلتات اتمنقد أير ناب تجري زقبرم سرع برراتات أير أب حدا غازتو بمخانو اتمنقد أير ناب تجري زقبرو سرع سيفيلاو برراتات ملأ بملأ كقوارت كقدد كم زخل كيلاتات اتعودي يتنقلو زكونتات بعين حقي أفيشنن اتتان أزيو كبير مخانون بمسرة دنبي أهقراو ودب سيفيل أفيشن عنقت شعاته وعل شيكاغون زخونت لو ألاويت هاجر كينات وي كبير متحاسوشت أو اتتان تقاتيمو كل أيرا ملأ بملأ ويبخفيل كتعاطو مسل اللوايبل لمن قد أير إثيوبيا دحنن التقعز تسرحتنياتاتن نفرتي لعل خلو أقداسنة اللو أب مريت زمناون تسار نفرتي مسائلاتن كبت تأطوارن زعاطو حيلتات مهلاوم أبوان معلابن مبقاسن نسيفيلاوي نفرتي قطتا وحدقا كم زسعب قليز الله بمخانون بعل مزي سيفيل أفيشن إثيوبيا نتي كل أير هاي ريسك كونفليكت زون إلو بمؤواجن مراتات دوناي مبالن أهقراو حقاو قديتا كلو يخل إلو اللوم أتتأقم كابك الليل وشتاو قجتن العلي زتحلالخ كوينو زباوي جيوبوليتيكاو شنخ كم زلو ودما تقليز اللو اللو حيلتات إيرتران سودانن أب تقراي مس فيدرالاو منقستن ممكات أب قرن أفريكا زلو تأتتاوي من معراري كبير حدق أيو إلو اللوم واتادراو نفرتي سب ألوان نفرتن ناي مكتتال رادارن لومود ترئيت أب زخونالون من النتهم زي تفلتو عطوات أب زلولن كبابي سفيلاوي براراتات بقوانقو أفيشن مسحاو مقعز مساسل كوسد زخ
ዝኽእል ሓደገኛ ተግባር ምዃኑን ማሕበረሰብ ዓለም ነዚ ናይ ወጻኢ ምትእትታው ኣብቲ ዞባ ንሰላም ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ሓደገኛ ዝምባለ ገይሩ ይርዮ ብደረጃ ዓለም እዚ ዓይነት ስግኣት ክሊ ኣየር ዝሕዝን ዛንታታት ከም ዝገደፈውን ይገልጾ ኣብ 2014 ኣብ ምብራቃዊ ዩክሬን ዝተፈጸመ ወታደራዊ ጎንፂ ስዒቡ 298 ሰባት ዝተቐተሉን በረራ መንገዲ ኣየር ማሌዥያ ድማ 17 ብሚሳይል ተወቂዓ ምውዳቃ ንዓለም ለኻዊ ኣቪዬሽን ዓብይ መንቅሒ ጻውዒት ምንባሩ ገሊጹሎ ኣብዚ ቀረባ እዋን ድማ ብሰንኪ ኣብ ሱዳን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ኣህግራዊ መዕርፎ ነፈርቲ ካርቱም ምዕናውን ክሊ ኣየር ሱዳን ሙሉእ ብሙሉእ ምዕጻውን ከም ትዕዝብቲ ኣቐሚጥዎሎ ብተመሳሳሊ ኣብ የመንን ሶርያን በረራታት ሲቪል ኣቪዬሽን ንዓመታት ደው ክብል ጸኒሑ እዩ ኣመራርሓ መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ ነዚ ዓለማዊ ዘሰክፉ ፍጻመታት ኣጸቢቖም ስለ ዝፈልጥዎ ዋላ እውን ውሕድ ስጋት ሓደጋ ኣብ ዘለሉ ኩነታት እውን ኣብ ስርዓተ ምሕደራ ድሕንነት ኣቪዬሽን ተሞርኪሶም በረራታት ደው ንምባል ከቢድ ውሳነ ክወስዱ ግድን ምዃኑ ኣመላኺቱሎ ምስ እዚ ኢንዱስትሪ ቅርበት ዘለዎም ምንጭታት ኣብ ዝሃብዎ ሓበሬታ ካብ ጸጥታን ጂኦፖለቲካን ኩነታት ብዝሰገረ እዚ ፖለቲካዊ ወጥርን ምቁራጽ በረራታትን ዘስዕቦ ፋይናንሳውን ቁጠባውን ክሳራ ኣዝዩ ዓብይ ምዃኑ ሓቢሮም ናብ መቐለ ሽረን ኣክሱምን ዝካየድ ዝነበረ በረራታት ውሽጢ ዓዲ ምቁራጽ ድማ እቲ መንገዲ ኣየር እቶት ብዓብዩ ምንቁልቋል ከም ዘስዕበሉ ተገሊጹሎ ካብዚ ብተወሳኺ ድማ ዝኾነ ኣብ ጥቓ ዞባታት ኩናት ዝግበር በረራታት ክፍሊት መድሕን ብዓብዩ ከም ዝውስኽን እዚ ድማ ንሓፈሻዊ ወጻኢታት ስራሓት ናይቲ ትካል ክንኪ ከም ዝኽእልን ክልላዊ ቁጠባ ሙሉእ ብሙሉእ ክኹለፍ ከም ዝገብርን ካብ ዝሓሊፉ ድማ ምቁራጽ መጓዓዝያ መንገዲ ኣየር ንዋሕዚ ገንዘብ ባንክታት ፋይናንሳዊ ትካላትን ክዓግት ንግዲ ከተዓናቕፍን ንዋሕዚ ሸርፊ ወጻኢ ክዓግት ከም ዝኽእልን ብምግላጽ ንኣወሃህባ ሰብኣዊ ሓገዝ ሎጂስቲካዊ ዕንቅፋት ብምፍጣር ህዝቢ ንኸቢድ ማሕበራዊ ቅልውላውን ከም ዘቃልዐ ኣገንዚቡሎ እዚ ዝተሓላለኸ ናይ ጸጥታት ጥሕሰትን ወታደራዊ ተሳትፎ ሓይልታትን ወጻኢ ኣብ ትግራይ ንጠቕላላ ጂኦፖለቲካዊ ምርጋእ ኢትዮጵያ ብድሆ ከም ዝኾነን ሕግታት ኣቪዬሽን ንህይወት ወዲ ሰብ ልዕሊ ዝኾነ ንግዳዊ መኽሰብ ወይ ፖለቲካዊ ረብሓ ስለ ዘቐምጦ መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያን በዓል መዚ ሲቪል ኣቪዬሽንን ዋላ እውን በረራታት ደው ዘብል ደረጃ ኣህግራዊ ደረጃታት ድሕነት ብምኽባር ስጉምቲ ምውሳዶም ዘይተርፍ እዩ እቲ ኩነታት ብህፁፅ ብዲፕሎማስያውን ፖለቲካውን ዘተ ክሳብ ዘይተፈትሐ እቲ ሃገር ኣብ ዘፈራት ቁጠባን ጸጥታን እትኸፍሎ ዋጋ ኣዝዩ ልዕል ክኸውን ከም ዝኽእል ድማ ተሓቢሩሎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ምስ ኩሎም ኣፈላላይ ሓሳብ ዘለዎም መራሕቲ ክልል ኮነ ፖለቲከኛታት ጎንፅታት ብሰላማዊ መንገዲ ክፈትሕን ዘላቕ ሰላም ከምጽን ዳይሬክተር ውድብ ጥዕና ዓለም ዶክተር ቴድሮስ ኣድሓኖም ጸዊዖም ዶክተር ቴድሮስ ኣድሓኖም ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢ ፌስቡክ ገጽ ኣብ ዝዘርግሕዎ ጽሑፍ ኢትዮጵያ ሰላም እምበር ኩናት ኣየድልያን ኣብ ክልል ኣምሓራ ን3 ዓመታት ዝቐጸለ ብዕጥቂ ዝተደገፈ ጎንፂ ማለያ ዘይብሉ ህይወት ብዙሓት ወገናት ከም ዝቐጠፈ ሓቢሮም ኣብ ክልል ኦሮሚያ ዝቕጽል ዘሎ ደም ፍሳስ ኣዝዩ መሰከፊ ከም ዝኾነን ምስ ክልል ትግራይ ድማ ዳግም ናብ ቅሉዕ ኩናት የምርሕ ከም ዘሎን ብምሕባር ኣብ ክልል ቤንሻንጉል ጉሙዝ ዘሎ ዓመፅን ሁከትን ናብ ኣዝዩ መተሓሳሰቢ ብርኪ በፂሑ ከም ዝርከብ ኣረዲኦም ስለዝኾነ ኢሎም ዶክተር ቴድሮስ ኩናት ይኣክል ኩናት ሞትን ዕንወትን ምምዝባልን መከራን ጥራይ ስለ ዘምጽእ መንግስቲ ፌደራል ኩሎም መራሕትን ክልላትን ካብ ጠበንጃ ልላዕሊ ዘተመሪጾም ሓቀኛ ፖለቲካዊ ፍታሕ ከምጽኡ ተላብዮም ሚኒስትሪ ዜና ኤርትራ አቶ የማነ ገብረ መስቀል ኣብ ባይቶ ሰብኣዊ መሰላት ሕቡራት ሃገር ኣብ ዝካየድ ማሕበራዊ መድረኽ 2026 ላዕለዋይ ኤርትራዊ ዲፕሎማት ምሻሙ ስዒቡ ቁጥዓ ከም ዝፈጠረ ገሊጹ ብመሰረት 3 ነሓሰ 2026 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ካብ ፕሬዝደንት ባይቶ ሰብኣዊ መሰላት ሕቡራት ሃገራት ሲዳርቶ ኣር ሱሪዲፕሮስ ተልኣኸ ወግዓዊ ደብዳበ ኤርትራዊ ጊዜያዊ ፈጻሚ ጉዳያት አቶ ሃብቶም ዘርኣይ ግርማይ ከም ኣቆጻጽራ ኣውሮፓውያን 2026 ኣብ ወንበር ማሕበራዊ መድረኽ ኮይኑ ተመሪጹ እዩ እዚ ሽመት ብተበግሶ ጉጅለ ሃገራት ኣፍሪቃ ዝተገብረ ኮይኑ እቲ መድረኽ ካብ 29 ክሳብ 30 ጥቅምቲ 2026 ዓመተ ምህረት ክካየድ እዩ እቲ ደብዳበ ኣረዲኡ ዘሎ አቶ የማነ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ኤክስ ገጹ ኣብ ዝዘርግሖ ጽሑፍ እቲ ሽመት ንነቐፍቲ ኤርትራ ከም ዘቆጥዖም ገሊጹ ኤርትራ ቅድሚ ሕዚ ኣብ ፈጻሚ ቦርድ ሕቡራት ሃገር ትካል ኣድሕን ህጻናት ዩኒሴፍ ተመዚዛ ምህላዋን ኤርትራ ቅድሚ ሕዚ ኣብ
فتصامي بورد حبرات هاجرات تكال أدحن هزانات مالتون يونيسيف تمزيزا مهلاوان أبزك أربع واندما مكتل بريزيدنت مبل 81 حفشاو قوائي حبرات هاجرات كوينا كمز تمرزت بمتقاس زي تخطاتالي دبلوماسيا وعوتات بتمساسالي نتقاومت كمز قطعم قليتو نايتوم أب محبراو ميديا زنطفو تقاومت قطعه مخلت قند مغنياتات زبقس مخانو زقلت آتو يمانا اتقداماي إيرترا أب علم لخاو مدرخات دمتسا كسمع مخالون أفلوتو مهابن سعيبو اتوم تقليت زنازحو أكالات زسعبو نايفت أرات ألمتات بزقباء سلازفشلو مخانو أبريهو اتخال أي مغنيات زبالو دما اتي أفلوتو اتوم تقاومتي نتوم أب محبراو ميدياتات نإيرترا زنقفو أكالات زوتوو غزيف غنزابن ربحان أب حدا غاز اتو مخانو نقليتو سب ألبو نفرتي سراويت سودان أب كلل سمين كردفان أب زركب كبابيتات حمراء الوازن سدرين نزركبو مدبراتن أردتاتن حيلتات قلت أفدقف RSF إلا ما بمقبار تخطاتا لمدقعت نفرتي كم زكايدو تحبيرو أتمدقعت نفرتي أستات سلاسا مولعت كزلوان نايوق مخاين كم زعنوان كمون أب كلتيو كبابيتات بركت زبالو أبالات وهبت قلت أفدقف حيلتات سودان RSF كم زموتو تقليت الله مزتت حازا زينا عطوات حيلتات يمن أنصار الله أب كبابي الموكا زركبو ناي سعود وتادراو مخزنات أطوارن باليستيك ميسايلاتن درونن تتقيمهم كم زعنوو أفليتهم مسارحتات أطوارن كمون سعوداويان زركبوهم بركت زبالو تكالات كم زعنوو حبيرو بز مخنيات دما أب زوباتات كأيح بحر زر أزلو وتادراون بوليتيكاون قنطي نابزخف أبركي كيبتزح سقاتات أقميتلو كم تنتنتي بوليتيكا واننتا ناي عرب إميريت زخونة ندادت تتعن مركب بوشمت بحر هرمز إن حلفت كلا بميسايل كمز توقعت تحبيرو اتا بمنغست حبرات إميريت عرب هاجراو كوبانيا ندادي أبو دابي ناشنال أويل كامباني مالتون أدنوك تون ندادت تتعن مركب بوشمت بحر هرمز أبت حلفلو زنبر أوانيا متقعتي بتحوا زلو تتكال كمز حبرو اتي بمسايل زتفت ساما متقعتي أبتا مركب بارع كمز سعبن أبلعلي اتا مركب زتلعالي بارع حودما متفاق كم زتخالن قليت الله بتستفاد أمامت قعت دما زخوان سب كم زيت قدن كينات إيران عراقن كابز جمر أب مت أبو بهر مزنبرة مسحاب كابز قادر اللون دحر مركب أدينوك مت قعت قوردا زي نمبل 10 جزي مخانو قليتو نستر قدات وزع حبرات عرب إمريت أبزوت أو مقلتي إز سقوم تزي ننقداو مراخب علامة مقبارن أهقراو مسمرات مراخب كهوخ زخل وسانتات ودبت أتطا حبرات هاجرات زت حسيو إلو الله بتوسخي إيران كاب كمز عينت قونت زفترو تقبارات كتقطبن وشمت بحر هرمز ملء بملء كتخفتون أتحساسيبو نازي سعيبو سعود عرب يوردانسن بحرينن ناتسقمتي كمز تقاومو أفليتان مينستر قدات وزع إكواتار بوغانو ناتي عالم لخمت حلالفي كم مسارحت عنتو مفتقر متقام قبو كمزي خونه بمقلات وشمت بحر هرمز كفتك خون كمزلوو أفليت الله زي كمزن كلو وياناي زبعي إيران وشمت بحر هرمز كفتك خون زخل بمسرة إيران زغمت أطو حقادن بطرح مخانو أفليتو أغبالي قال حسين موهابي أبزهابو مقلتي مخفات وشمت بحر هرمز أبو تسيت إيران عمانن أب مسقات زكايد زلو دردر زمركوس مخانو بمحبار أمريكا دما نزو تسيت كتقبلو كم زلوا قليت مسزي بستأساسر منستر قدات وزعي إيران أباس أوراغاتشي أب وشمت بحر هرمز قدم كبل زنابر من قصقاس مراخب كم قدمو كم زي قتل حبيرم كبرات تخطاتلتنا نزعلت زحزنا يوم حدشتن أقدستن حبريتاتات زيوم يمسلو نيروم أبقت علي مخلوت حدشتن أقدستن حبريتاتات كساب نرغب نچانلنا شير لايك سبسكرايب بمقبار بيتساب خنو